من بعد ما كنت تنشريه بثمن جد غالي، اكتشفت بلي انه كاين في الارض ديالنا وبكميات وفيره، اللهم بارك، وطبيعي اصلي 100%، وحسن بزاف من هذاك اللي تنشري. هو نوع من انواع الحبوب، الخرطال او الشوفان، كل واحد واشنو تيسميه. واللي ما عارفينش بزاف ديال الناس هو ان الخرطال راه هو الشوفان، والشوفان هو الخرطال، يعني النبتة الحقيقية الام راه هي هذه اللي تتشوفوا في الفيديو، وملي تدوز من المعامل او الشركات فتتولي معلبه بداك الشكل اللي تنشريو حنايا، اما كدقيق واما كشرائح اللي تنسميوهم حنايا الشوفان. المهم اللي بغيت نقول لكم هي حاولوا تدخلوا الخرطال في النظام الصحي ديالكم، لانه صحي عن تجربه. الناس اللي عندهم الكوليسترول فراه مزيان، تينقص الكوليسترول، تينظم السكر في الدم، مزيان لفقر الدم، تيعطي واحد الطاقة طبيعية في النهار، مزيان الناس اللي تيديروا الريجيم. صراحة صحي بزاف بزاف، انا جربته صراحة زعما، وبالاخص هذا البلدي راه رائع جدا.